Good morning واخيرا حطيت لكم فيديو هنا. اليوم غادي تكون اون فيديو اللي صافي تري لونطون ما درتهاش لكم في هذه القناه، اللي هي اون فيديو فلوغ. تقولوا لي علاش ما درتش علاش ما حطيتيش الفلوغ في لاشين دو فلوغ؟ تو سامبلومون باسكو هاد الفلوغ بعدا خاص للبنات فقط. اون فا فيغ كو دي تروك دو في، غنوريكم كيفاش كندوز الوقت ديالي، غنديروا دي بتيت ريسيت سامباتيك، غنوريكم كيفاش كنتهلا في راسي اكسترا. اي تو سامبلومون باسكو مهدي اليوم صباح شويه ايان اي جو فلوغي توت سول، اي قلت جو فلوغ توت سول، ما كايناش نحطها في لاشين دو فلوغ، نحطها لكم في هاد لاشين. دونك الوغ اليوم الصراحه 8e ولا ما 9e jour de confinement. Moral ça va pas trop, ça fait يت من الدار. franchement يت من الدار ça commence à me saouler, mais معليش صافي c'est pas grave, on va essayer de se motiver comme on peut. يلا فرقت هادي 12:30 ودابا غادي نمشي نفطر. من الحوايج اللي غادي نديرو اليوم انصامبل هي لورغانيزاسيون لو رونجمون دو لا كوزين، حيت كيما راكم عارفين لا كوزين عندي فريمون صغيره بزاف اي كترون، اي فيو كو دابا دايرين لي كورس اكسيتيرا، دونك جو دوا ريورغانيزي لو غارد مونجي. ها هذا سي لو بورديل. الكوزينه الكوزينه الثلاجه ما نعاودش لكم، سي لو بورديل مونستر ماشي بدي كاع داكشي. دونك اون دو ريورغانيزي هادشي، مي جوست افون قهوه تايم. بون انا فطرت ودابا دي جالس هنا كيهضر مع صاحبو. غادي نلعبو مونوبولي دابا. يلا صح انا بغيت نلعب. بون انا غادي نوض نلعب اون بارتي المونوبولي. ولكن ما عندناش لونين، ما عندوش باع طال خويا غادي نلعب مونوبولي ومن بعد غادي نوض نجمع الدار. اتولجو خايب اليوم ولكن شي مرات صافي كنقول ما بغيتش باقي ندير عقلي. بون فريمون مهدي صافي 1 اور هو مع صاحبو، ما بغاش يقطع التليفون. انا غادي نتهلا في راسي شويه، نصايب شعري، جو ماكيا مينيموم. واخا جالسين في الدار فو اتر بالي فو ات جولي، دونك ما يمكنش نصايبو ريوسنا ونتماكياو لي. لعبنا شويه ديال مونوبولي داروها بيا. انا مديره ما عنديش بزاف مع المونوبولي في البلاي. بون انا كيما شفتوني جو سوي ان بو ماكيي، صايبت شعري باش نحسوا براسنا شويه زوينين. انايا الكونفينمون كيابني والله العظيم، اون بليس الجو خايب برا اليوم. وحبيبي قدينا الفراش، هاي ديجا بوبي خانزه. مهدي عاوني باش قدينا لا شومبر. الله خرجت شميشه فرحت. دونك دابا غنديروا واحد لاطاش اللي صافي لونطون انا جالسه كنقول اليوم غدا. هي tu veux m'aider non bon la tâche هي انه on va réorganiser la chambre، يعني on va réorganiser le placard، وغادي عندي دي فاليز اللي تما اللي من المغرب باقي فيهم حوايج ديال الصيف، باقي فيهم الجلالب ديالي اكسترا. بغيت نخرج داكشي كامل سورتو الجلالب، باسكو بغيت نلبس الجلالب جو سي با بوركوا، مي تحيت نلبس الجلابه واخا ماشي رمضان، واخا مازال ما يجيش رمضان، مي قلت نخرج داكشي نقادو في البلاكارات. في لي بلاكار نحيد كاع دوك لي غرو بو اللي ما بقيتش كنلبس حاليا ايتو، و بور فير دو لا بلاص اي بور تريي اكسترا. الخنزه نوريها لكم. ما فيفي دامور، qu'est-ce qu'elle a ma fifi? Tu fais الحمام؟ هاي علاش كتصوري ما في. الوغ عندي هاد لي كادر هادوك جافي روشو دو شي ديزينيور، راكم شفتوه في واحد الفلوغ كنا درنا لكم في لاشين دو فلوغ. سي بور لا شامبر، ما ديماش بدا البيجاما اللي لابسه هذا لا علاقه مع السروال، مي بون بون دونك عندي هذا اللي فيه I love you، وهذا اللي فيه dear bed up، اي بغيت نديرهم هنايا فوق لا تيت دو لي. اي ديكو on va attaquer ça باش ابخي ناتاكيو l'organisation le rangement ديال لا بوندون. الوغ هانتوما شوفوا لصقت تقبت ودرت هذيك دير بيد، و نورمالمون هو شنو سيتي بريفو انه I love you تجي مع دير بيد هكايا مسطرين، ولكن هكا دابا راهي محطوطه فوق لا تيت دو لي. صراحه هكا عطات فريمون ان ترو جولي
ديزاين ما عجبني بزاف هكا. دونك جو بونس كو جو في ليسي كوم سا. بون هادي غنطلع غير شويه باش ما تجيش كوميم لاصقه على لا تيت دو لي، مي ما غاديش نديرهم هكايا مسطرين، غادي نديرهم هكايا مبعثرين. جو بونس كو سي ميو، سي بوكو بلو جولي. هاي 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 هادشي واعر ناري جادور. بلاش ندير لكم هكا باش تشوفوا. جو كيف ناري جادور. غادي نمسحهم شي شويه وندوز اسبيت ما على لو لي، مي بعد ناري جادور. بوبيتو شوفوا الاخرى مالكي كارمه على المسطره ها. كيس كاينه ما فيفي ها، كيس كاينه ناري جادور. قولوا لي كيفاش جاكم. فرانشمون قرا بقى هنا نصور دي فيديو سي فريمون ترو جولي. غادي نقاد وصراحه فكرت دابا ما عرفتش جاني في الطنطوم ديال راسي، ولكن جو مي دي كو جو ولكن ناري شنو درت دابا. انا كنت باغا نديبلاسي هادي نجيبها هنا ونكحاس شي شويه الفراش، ولكن دابا تقبت درت لي طابلو تكلخت. وليدي مالا ويلي كسكوتا بوبي عاوتاني كدير بحال البارح، كتشوف الشرجم وكدير داك الصوت اللي قلتلك بحال كتشوف شي واحد. ويلي مالكي. عافاكم شوفوا بوبي شكاتي مالكي عاوتاني. شوفي تخشات في وسط الحوايج. وي كيس تو فو كيس كيل فو تادا. ساليت لا بارتي اللي هي لا بارتي ديال لو تري والطويان. ودابا اون فا ساتاكي انا غادي نستفو هادشي كامل عندي هنايا في البلاكا اللي قدامي، واوسي في داك البلاكا اللي هنا اللي تيبان لكم. تما غندير الحوايج اللي ما كنلبسش بزاف. دونك سي بارتي. الوغ البلاصه ديال الطلاق ها هي دي نورمالمون الي فيت. دونك انايا من ديما صراحه عزيزه عليا بزاف انني نتخيي لي زابي بار كولور، يعني كنبدا بلا كولور لا بلو فونسي وكنبقى غادا حتى لا كولور لا بلو كلير. بون هنا سي با ترو الكا باسكو بقاو لي هادو جوج في لي ميم طون، دونك درتهم هما الاخرين. مي سينو مشيت نوار غري بلو بلان اي فوالا. سينو هادشي اللي كاين. لي زوت كولور اللي عندي بحال لو فير لو جون اللي عندي منهم غير ان سول تريك بحال دابا لو روج، دي تريك اللي ما جايينش مع هاد لي طون اللي عندي منهم غير حاجه حيدتهم ما نعلقهم غادي نطويهم، بس بقى عندي هادشي كوميم بيان اورغانيزي. اي في دابا غادي نسدو هنايا وغادي ناتاكيو هاد الجهه. دونك انايا غادي نحط هنايا لي بونطالون افيك لي بيجاما باسكو الوغ لي بونطالون لي جوب شورت اي لي بيجاما باسكو هما اللي عندي فريمون كثيرين بزاف. اي فيكو دابا حنا اون كونفينمون دونك فريمون الحاجه اللي كنلبس بزاف كوتيديانمون هي مي بيجاما. اي دايوغ جي في دو كوموند ديال وحده من ايطام وحده من لافيون روز ديال لي بيجاما غادي يجيو، دونك سي فريمون نقاد لهم بلاصتهم. دونك اون فا فيغ سا. وكاع لي بول اللي بقاو ليا غادي نمشي نديرهم في بلاكا الاخر. ابري غناخذوا لي فاليز باش ناخذ منهم داكشي البلدي جلالب اكسيتيرا ونديرهم في لاباندري ديال مهدي تما باسكو vu que جلالب طوال وداكشي البلدي طويل خص فريمون دو لا لونغور هنايا ما يتساوش. vu que بوبي كتدخل بزاف لهاد البلاكا خصها تبقى تخربش ليا داكشي. دونك غنديرهم في بلاكار ديال مهدي في واحد لابارتي ما غاديش يبانو. سي بارتي.
فوالا انا خويت كاع داكشي اللي كان عمر تما. بون شوفوا لو بازار، ولكن دوزت لاسبي مسحت الغبره، قديت حوايج مهدي اللي كانوا طاحوا من العلالق رديتهم. هنايا شوف بوبي كتكتشف. هنايا درت مي تروك تاع البلدي. هنا جوبونس غادي نحط لي طالون او ولا صبابط ديال مهدي صراحه مازال ما عرفتش شنو غادي ندير هنايا لتحت. شوف كتكتشف. لا ما يمكنش، مي جو فو مونطري رابيدمون. ما جوش معايا كاع داكشي ديالي البلدي، فو زون دوتي بيان. ما نقدرش نجيب كلشي فاش يلاه جيت من كندا، ولكن كل مره نبقى نجيب معايا شويه. بون جبت معايا بعدا قفيطين واحد باش اوكاو ترت هنايا ولا شي حاجه. جبت معايا القفطان هذا، جبت معايا بلاتي نديرو كومسا فوالا. جبت معايا دي كومبينيزون كومسا بوغ رمضان اي تو. هذه خديتها من عند سيناتور باي اميمه. هذه جليبه كتحمقني، سي اون دو مي جلابات بريفيري، و اون بليس سي لا سول اللي عندي هكا كولوري. هذيك خديتها من عند ايلو كوتور. فوالا بايغيتا الحرايشي هذه داير. هذا قفيطين ديال الدار، هذاك تصايبته بوحدي. هذا لانيكدوت، ما بيلسيغ كانت كتعلم الخياطه ديكو جلست وعلمتني. هذا هو انا بوحدي فصلته وقطعته ورسمته وخيطته وكل شيء. ما الخياطه بيان سور مش انا اللي خيطها، مي ديتها لعند الخياط باش يخيطها لي، ما وريتو شنو يدير. مي الفصاله وكل شيء انا اللي صايبته، هذا الشيء انا اللي صايبته، التعقاق انا اللي قديته. فريمون قديته كل شيء، شوي ترو فيير. اي سينو صافي بون غروسو مودو عندي هذه عاوتاني كومبي. عندي شي جليبات هنايا من عند سيناتور باي اميمه. عندي واحد القفيطين هنايا اوسي من عند هذا من عند تي ام كا كرياسيون، وهذه لا فيست دو شي تي ام كا كرياسيون اوسي. بون كنتلاقاو في كوزينه دابا غادي نصايبوا الغداء. الي 17 فيك شور وي. دونك غادي نصايب الغداء. او منو اليوم ندير اون بون سالاد عامره بلي ليغوم وداكشي، باسكو صراحه شهيت اون بون سالاد. اي غادي ندير دي كويس دو بولي كاراميليزي في الفران. جو بونس كو ديجا درت لكم هاد لا روسيت في شي فلوغ، مي غنعاود نديرها لكم هنايا كوم سا نجربوها. سي اون روسيت اللي كتجي لذيذه بزاف، بعدا مهدي كيحماق عليها. اي واعره كتجي فريمون بنينه وساهله. جو بونس كو كاع دوك لي زانغريديون كيكونوا عند كلشي في الدار. Let's go, نوريكم لا ريسيت. Alors, pour la recette, خاصكم دي كويس دو بولي. هادو سي دي لو او تاع لي كويس دو بولي صغار. بون درت انا قياس هذا ديالي انا ومهدي، انا ما كناكلش بزاف ديال الدجاج. خاصكم صوص صوجا، خاصكم الكاتشوب، خاصكم الملحه، سكينجبير، البزار و تومه، سوا تومه محكوكه ولا تومه هكا. دونك فوالا. الوغ غادي ناخذ معايا معلقه تاع المليحه، وغندير شويه تاع المليحه. لا بزاف هادشي ندير بحال هكا. ابخي غنديرو شويه ديال سكينجبير. انا الصراحه تعجبني سكينجبير جدور. فوالا بحال هكا. بون قياس واحد المعلقه كبيره. غنديرو شويه تاع البزار. بون البزار اللي غادي ندير ليه القياس، باسكو داك النهار زقلتو وجا داكشي حار بزاف. الحمد لله. دونك البزار غندير بحال هكا راس المعلقه. فوالا. تومه غندير قراتشي كامل اللي بقى ليا حتى تعجبني، ما بقاتش شويه. اي غادي نديرو دابا الكاتشوب ولا موطارد. لا الكاتشوب ولا صوص صوجا يا ربي. هذا كاتشوب جديد غادي نحلو. يلا شريناه. شنو فوالا. غادي ندير معلقه كبيره ديال الكاتشوب، بوغ معلقه كبيره ديال صوص صوجا. نسيت ما نقول لكم خاص اوسي العسل. انا كنزيد مع هادشي العسل يعني. وغادي نخلط، وغادي نبقى نزيد الكاتشوب و لا صوص صوجا يعني ميزاني. كتسمعوا بوبي كتغوت، راه ما يمكنش نتلمش هادي فريمون. فوالا لا جوني اسي. دونك بوغ هاد القياس ديالو 2 معالق ديال الكاتشوب فيرسوس 2 معالق ديال صوص صوجا. اي سوا دابا تزيدو عسيله سوا تزيدو السكر. انا غادي نشوف شنو عندي في البلاكار. بون بقى لي واحد شويه ديال العسل، جيسبر يبغي يهبط هادشي. وي غادي يهبط. نزيد عسيله، خصني نمشي نشري العسل، مي بيان سور سو ني با كيك شوز دو ضروري، دونك ماغاديش نخرج على ودو. اوب
فوالا. وانا الصراحه كندير واحد المعلقه كبيره ديال العسل، باش كيعجبني داك فاش كيجي حلو. فوالا صافي. ابخي غادي ندير ليه بحال هكا وغادي ندخلو للفران. الوغ حنايا سي تقريبا 180 دوغري بور 15 مينوت هكاك تقريبا. انا صراحه كنبقى حاضيه حتى كيبان ليا طاب، اي ما كنخليش يطيب بزاف باسكو ما كيعجبنيش الدجاج فاش كينشف. دونك اون فوا كنخليه طاب، اون فوا كنحس بيه بلوتو طاب كنخرجو من الفران وصافي. دابا اون فا اتاكي لا سالاد ديالنا. الوغ دابا صافي اون فاتاكي لو دريساج ديال لا سالاد. ميم شفتو راني قطعت هنايا كلشي، باقي البروكولي راه كيقطر، مي قطعت هنايا كلشي وحطيت كلشي. اي سينا انا كنشري هاد لا سالاد هادي ديجا مقطعه ومغسوله. دونك اذا الصراحه انايا كنعكز وما كنعرفش نغسل مزيان الخس، دونك كنشريه مغسول ديجا بور ايفيتي شي مشكل. اوكي دونك غادي نهشي شويه تاع الخس هنا، وهذا فيه اوسي لو شو داكشي. انا صراحه تعجبني الخس ولو شو، صافي ما غاديش ندير منه بزاف باسكو مهدي ما كياكلش الخس. صافي هوب درتها شويه كثيره لا سالاد باسكو عرفت ما غاديش تكل كامله، ولكن بغيت ناكلها حتى بالليل باش ما شو با اوبليجي دو مو ريفير اون سالاد ولا نمشي ناكل شي حاجه ماشي هذيك بحال شي شيبس ولا. دونك صافي هنايا غادي ندير كاع لي ليغوم لي جي كوبي. فوالا دابا غادي نزيد او شوا، نتوما تقدروا تزيدوا لي بغيتو تزيدوا شاركوتري ولا طون، ولا انا غادي نزيد المايس، نزيد البروكولي بعدا. هوب دابا المايس. هوب واخا كثرت ولكن معليش، لا كثرت المايس صافي كيعجبك هانيه. الوغ دابا غادي نشوف شنو نزيد. شنو عندي في البلاكار؟ عندي لي كروطون، جو بونس غادي نزيد لي كروطون. دونك لي كروطون هما هاد الخبيزات هادو، نو ماشي خبيزات، طريفات تاع الخبز دي كوب كيبنوا شلاضه، كنديرهم حتى في لاصوب تيجي زوينين. فوالا ميدي غتعجبك هاد لا سالاد. غندير ديك لاصوص ديالي ديك الحامضه فينيغريت بالزيت البلديه والحامض كتجي واعره. غادي نشوف الثلاجه شنو عندي، واش عندي الطون ولا واش عندي شاركوتري ونشوف. انا ما عنديش مع الطون بزاف صراحه، دونك غادي نزيد هاد الشاركوتري هادي راه حلال. الوغ سي دو بان دو بولي، هذا سي با د لا شاركوتري مي كيجي فريمون زوين بزاف. صافي غادي ناخذ بحال هكا وغادي نقطعو طريفات فوق الشلاضه. صافي دونك هادشي اللي كاين. هادي لا سالاد. دابا غادي نصايب هي لاصوص كندير مليحه شويه البزيار الحامض والزيت البلديه، زيت الزيتون. نزيدو زويتنات. فوالا الزيتون صراحه ما عنديش بزاف، هادشي اللي بقى ليا. مي بون راه قلت لكم الشلاضه كديروا فيها كاع داكشي اللي بغيتو. كاين اللي كيدير فيها السومون، كاين اللي كيدير فيها الدجاج. انا صراحه اي حاجه بقات ليا كنديرها. بون كندير اون سالاد كومبليت، نقبو شي شويه تاع لافوكا نيك حماق على لافوكا. غنوريكم انا شنو كندير. كندير التخربيق. ماما تشوفني كنديرها كتقول ويلي. كناخذ ان بول هكا اون بلاستيك، هذا كيعجبني نخلط فيه المقادير ديالي وغنكب كاع الشلاضه هنايا. فوالا وغادي ندير لاصوص هنا. دونك غادي ناخذ الحامض، فريمون كندير اني ميزاني، المهم راكم عارفين لا فينيغريت وصافي. فوالا un filet d'huile d'olive. Voilà شويه
فوالا درت بزاف ديال فوالا نزيدو الملحه هي مليحه فوالا وشي تاع البزار كيعجبني ندير فيها البزار فريمون غير شويه صافي اي فوالا يلا حبيبي حيدها في لورديناتور ايه هيا ديال اختي واش ليضه وهذا الدجاج كيفاش كيجي فريمون بنين بزاف ودرنا ان ايبيزود ديال لي مارسيي باش نتفرجوا بون اون ا مونجي كيما شفتوا ملي مشيت ديال لا سيست انا تكيت دوفون الكنابي لا ماشي دوفون الكنابي يا ربي دوفون لا تيلي في الكنابي جالسه كنتفرج لي مارسيي ودابا دوزو لي زونج 5 عرفتوا هاد لي زونج شفتوهم وقيلا فاش كنت عندي انا شي Parce que c'est d'ici 13 ans. Je pense que j'avais 13 ans فاش دازو les anges 5 ou que c'était اول télé-réalité تبعت. Mais bon انا دابا جالسه كنتفرج شي شويه ديال نتا فرانشمون طاح عليا الايام. اليوم جي بوكو بوجي في البيت في كوزينه ايتو. ابري غادي نوض نجمعو كوزينه ونشوف شنو ندير. ici je me chauffe ندير شي حلوه سواء ندير دي pancakes pour demain matin الفطور سواء ندير حريشات سواء on verra. Les amis, donc il est minuit 30 قبيله فاش قلت لكم راني في الكنابي وغادي نتفرج ضربتها بالنسان 3 heures صراحه j'étais trop fatiguée donc je me suis reposée ولكن ça m'a trop handicapée dans ma journée شحال من حاجه كنت باغا نديرها ما كفاليش الوقت نديرها بحال رونجمون ديال الثلاجه كنت اوسي باغا نصايب شي حاجه بور الفطور تاع دومان دي بانكيك ولا حريشات ولا ما كفانيش الوقت مي سي با غاف ديال الحياه on n'a pas toujours le temps de faire tout ce qu'on veut et باش تشوفوا باللي فريمون عطا الله ما يدار en période de confinement يعني سي با باسكو راكم جالسين في الدار que c'est la fin du monde pas du tout c'est l'occasion باش ديروا شحال من حاجه ما كانش عندكم الوقت انكم ديروها بحال دابا غير انايا لورغانيزاسيون تاع لي بلاكار ça m'a pris 4 heures وانا غير في l'organisation تاع البلاكار باش تعرفوا donc là vraiment ça prend beaucoup de temps عطا الله ما يدار pour s'occuper vous pouvez apprendre à cuisiner tester de nouvelles recettes تجمعوا حوايجكم vous les trier بحال دابا انا درت اون بيل باش ان شاء الله فاش نساليو الكونفينمون دوك الحوايج نمشي نصدقهم عطا الله ما يدار فريمون عطا الله ما يدار غدا غادي نصبح صايمه sinon صافي انا جمعت الكوزينه هما الماء كيقطروا انا غادي نمشي نعس دابا جيسبر كو سيت فيديو vous a plu جيسبر كو دوسو بقيتو زوينه معايا صافي تري لونطون ما درناش هكايا دي فلوغ فريمون غير انا وياكم اونتر في غيكونوا سيغمون دراري كيتفرجوا في هاد الفيديو ما يبقاش فيكم الحال ولكن بلوس مع البنات سامبلومون بلا مهدي اي جيسبر هاد لا فيديو دوكو تكون عجبتكم الا عجبتكم ما تنساوش تخليو لي لايك ديالكم بحال ديما و partagez le canal au maximum et du coup je vous fais des bisous, on se retrouve très prochainement inchallah pour une nouvelle vidéo هنا على القناه. Gros bisous, bye.